ولكن مغادرة زكريا عبوب لفريق أولمبيك أسفي حقيقة لم أفهمها، خاصة بعد النتائج الرائعة التي تم تقديمها في دور المجموعات. رغم أن البداية التنفيذ يرفع كرة مقوصة، ولكن حمزة الحمياني هنا يتصدى. لا زالت الكرة عدادية من الجهة اليمنى، رفع الكرة بعد ذلك تتحول مرة أخرى إلى ركنية ثانية. يضغط الوداد الآن، يضغط الوداد مبكرا. هذه الإعادة مرة أخرى، البحث عن طوال القامة مقوصة، لكن فريد نغوما في القائم الأول على الماء. وأيضا باكاسو تلعب هذه الكرة ودادية، التسديدة لكن الكرة تمر جانبا. بعد ذلك بانياغوا هو اللي حاول، موزيس بانياغوا طبقة قارية نظرا لقلة الخبرة يكون من الصعب عليه انه يمشي بعيد في المسابقة، ولكن لا هذا باكاسو استلم الكرة، باكاسو مرة جانبية. نعم، أول تسديدة من خارج منطقة الجزاء. باكاسو أول تهديد يمكن أعتبره لفريق الوداد الرياضي. هنا قيادة فريق الصفاقسي، وجاء المغرب الفاسي 2011 أول مشاركة في الكاف، فاز باللقب مع رشيد الطوسي. هذه كرة في وسط الميدان ودادية، لكن المنافس اليوم قوي هو الوداد المتعود على الأجواء الأفريقية. وفي خطأ لمصلحة نادي الوداد الرياضي. التدخل كان واضح. إذا الموصد فتح موجود، الوافي موجود، هذه كرة ترفع الراسية، غير معقول. كيف ضاعت هذه أمين يا أبو الفتح؟ المرمى أمامك، الشباك الفارغ، ممكن مقوصة. حمزة الحمياني في المتابعة، حمزة يتابع هذه الكرة أمام نادي بيراميدز، بينما كرة ودادية 1-2 ممتازة. لا زالت هنا الهجمة ودادية. باكاسو يلعبها طويلة للأمام، وسام يسدد الكرة، وسام بن يدر، لكن على هنا بعيدة تماما عن مرمى الحارس حمزة الحمياني. الصبار انطلق، الصبار مشى، الصبار ذهب للجهة اليمنى، الصبار لازال يحط على كورته، الصبار مراقب من لاعبين، وهنا كان بعيد عن زميله، كان بعيد تماما. وصلت إلى بانياغوا حط الكرة، إمكانية التسديدة لكن بعيدة تماما، بعيدة. سنوات أيضا مميزة لأحمد العجلاني، واحد من الأسماء التونسية اللي اشتغلت في الدوري المغربي. الكرة وصلت، هذه البينية ممتازة، هذه ودادية، هذه خطيرة، هذه ممكن العرضية. سفيان استلمها، المنادات من عتيق، وصلت إلى البوشقالي وعتيق العرضية. يا لروعة التسديدة مقصية ولا أروع. هنا من سفيان مدن، هنا بحركة فرة بهذه الصورة. نعم، ناحية يونس النجاري يفتح المجال لسفيان، ووصلت لليمين، البوشقالي في الاستلام يعطي باس، النجاري 1-على-1، النجاري العرضية، والدفاع يخرج كرة الوافو، باستثناء طبعا الدقائق الأخيرة التي كان بإمكان أن تحمل الجديد لفائدة نادي أولمبيك أسفي عن طريق القائد سفيان مدن. التي رفعها كانت خارج مدينة بركان، 3 ألقاب الكاف، طبعا أولها في الرباط، وثانيها في نيجيريا، وثالثها في زنجبار في تنزانيا. بينما الكرة أمامية خطيرة، والتصدي بعد ذلك لحارس المرمى المهدي بن عبيد. حتى كأس السوبر للبراكن كان في العرض، واحد من الأسماء الكبيرة التي تألقت في المغرب التطواني وكذلك الوداد الرياضي. هذه الكرة الأمامية البينية ممتازة، هنا فرصة التسديدة من وسام بن يد، سفيان يرسلها طويلة للأمام، أمين أبو الفتح وبن عبيد من نادي أولمبيك سكت بصمة في نادي أسفي. ذكرت عزيز العامري، أمين الكرمة، وزكريا عبوب. هذه أمامية، محاولة خطيرة غير معقول، فرصة أخرى تضيع على الوداد يا ناصي على جهتها اليسرى. اللمسة والتحضير هنا بالكعب، محاولة الدخول، ليس هناك هنا مقطوع الكرة المدن، يعيد الهجمة مسفيوية. الرحولي انطلق، الرحولي توغل، الرحولي
ضاعت يا الرحولي يرد على ناسي. هادي في الزاوية البعيدة، هادي في القائمة الجميل. السمومي مرة أخرى يرفع الكرة داخل المنطقة البوشقالي. النجاري يحاول فيها الرحولي يلتف يدور. ممتازة التمريرة، ممتازة، ما أجمل هذه التمريرة. كارمون طولية، ضاعت الفرصة. فرصة كانت كبيرة لأسفي من أجل التسجيل هنا أمام المرمى، مرت أمام الكل في لقطة هنا كانت في منتهى الخطورة. شوف الإعادة، لا وجود لوضعية تسلل في اللقطة الماضية. نعم التمريرة عانت كثيرا في ملعب المسيرة من الملاعب الصعبة، خاصة تتكلم على فريق نعم دائما يحضر في المباريات الكبيرة بشكل ممتاز. ناصي انطلق، ناصي يراوغ، ناصي العرضية، فعلها الوداد. نعم يأتي الهدف أخيرا عن طريق راميرو فاكا في تموضع مثالي، يستفيد من كرة عرضية. فاكا نعم ينجح في منح الأفضلية للفريق الأحمر بعد تبادل جميل وبعد هجمة سريعة منسقة. الخطورة جاءت من الجهة اليمنى. هذا هو فاكا، حضر في الموعد وفي المكان المناسب. نعم يتمكن من التسجيل. شوف عمل رائع يا ناسي وليد هنا العرضية. الهنوري في التمويه وفاكا في إكمال نحو الشباك. عملية أكثر من رائعة، مجهود فردي ممتاز. ناسي عرضية، الهنوري في القائم الأول، ترك الكرة لفاكا وحيد هنا بلمسة. هل يفعل الوداد ويسجل الثاني الأهداف؟ الصبار مقوصة في القائم الأول، لا زالت ودادية. ناسي يرفع كرة ويتدخل سربوت. تبقى ودادية من خلال التمريرة العرضية داخل منطقة الجزاء بالراس. لا زال الضغط كبير على دفاع الفريق المسفيوي. سقوط، لا وجود لخطأ، لا وجود لخيوري. كرة تسديدة لكن بعيدة تماما. تتحول إلى هجمة مرتدة مسفيوية. حتى أسفي صراحة ضيعت فرص سهلة. وصلت الكرة الجهة اليسرى الآن عن طريق المرسلي. الضوء يحاول العرضية من الضوء. عرضية ننتظر الآن البدلاء دورهم فيما تبقى من عمر هذه المواجهة. تتحول الآن هجمة مرتدة البينية ممتازة. ناصي نال لقوة هذه كرة ودادية. وصلت من جديد حمزة هنوري، وصلت على الجهة اليسرى الآن الوداد بهذا التبادل الجميل. البينية والدفاع يتدخل. ركنية للوداد، الوداد كان قريب من الثاني. مقوصة، الدفاع يتدخل. الدفاع لا، الحكم يقول مهاجم الوداد من تابع إلى ضربة مرمى. هذه الإعادة مرة أخرى. الكرة طويلة للأمام لمن هذه الكرة. محاولة يحاول أسفي الآن أنه يضغط فيما تبقى من دقائق المواجهة. العرضية بالراس يتدخل أمين أبو الفتح. كوني يحاول يحصرها، لا زالت مسفيوية. جول الرحولي عدل النتيجة. الرحولي بيسارية قوية نعم هزمت الحارس المهدي بن عبيد. يا من عودة للقرش المسفيوي. اسلكتا يا روعة التسديدة من الرحولي. الكرة ضربت في القائم تمشي للشباك. هذه الصورة مرة أخرى. الرحولي التموضع الممتاز يستفيد من الأخطاء الدفاعية، يسدد هذه الكرة هنا اليسرى الخاطفة. لمسة القائم ولمسة المهدي بن عبيد لتستقر في الشباك. ردة فعل وعودة ومساندة وخروج. هذه الكرة وصلت الجهة اليسرى، العرضية من المرسلي العرضية والتغطية. الحكم يقول في خطأ. نعم حكم أخرى. 5 دقائق وقت بدل ضايع. هذا هو الحبياني في عملية التصدي في القائمة الثاني برأسية كانت هنا
خطيرة جدا على الفريق المسفيوي. فاكا يرفع كرة في القائمة الثانية الراسية، يا سلام، يقول لا لا واصل الواسطي، بل هو النوري الواسطي، انطلاقة هجمة ودادية. النوري كرة من جديد يعناصر فريق الوداد، هذه ناسي جول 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 جول، القاضية للوداد، الحاسمة للوداد، الانتصار للوداد. ناسي بطل المباراة بامتياز، هو من سجل، هو من صنع الجول الأول، وهو من يسجل الثاني. هذه عادات الوداد، الحسم في الدقائق الأخيرة، الحسم في الثواني الأخيرة. هكذا كانت الكاو القادية من هنا الانطلاقة، ومن هنا البداية في لقطة طالب في المرسلي بوجود خطأ تتحول لهجمة. هنا السرعة، هنا الانطلاقة، هنا في كرة وفي تمريرة من الهنوري، جاءت المطالبة والمنادات. هنا من ناسي وحده، تركوا لوحده، سدد بقوة، بوم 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 في الشباك. هدفين مقابل هدف واحد. الوداد يتقدم في اللحظات القاتلة والقاضية، نعم، واللحظات الأخيرة من عمر المباراة. هكذا حسمها ناسي، هكذا نعم حسمها بطل هذه المواجهة بصناعة للجول الأول. المصري يذهب لمشاهدة اللقطة. هل كان فعلا هناك خطأ في حق اللاعب المرسلي؟ هل يرجع للخطأ أم يعلن عن الهدف؟ نعم يرفض الهدف، وسيعود إلى الخطأ،